السلام عليكم شباب، مقطع جديد لعبة Rust. تعرف ما قرأتوا بالمنتدى، قلت لكم انه يدز لقطاته سوى عليها ردة فعل و highlight، واذا كنت YouTuber راح اخلي رابط قناتك بالوصف. فسويت لكم room بال Discord chat، تقدر ارسل فيديو او ارسل مقطعك هنا بعد ما مضبط اتفاقية ولد. فارسل لك مقطعك وما طولت عليكم، اترككم المقطع. مقطع اليوم عبارة عن clan عربي حميناهم وبعدين قاموا يسبون العراق وتشاقنا وياهم شوي الشق الثقيل. راح لكم القلعة مالتنا اللي هاي كانت مسيطرة على السيرفر كله. طبعا بعد ما انتهت هدنتنا وياهم قمنا نروح نخبط على بيتهم ونقول لهم انه انتوا تريدون خلوا فينا top online حتى يدافعوا وياك عن ال base ويدافعون كلكم. بلم. شوف قول ل team ك بعد ساعة احنا جايين نريدكم، صح team ك صح الناس، فزع اي واحد يعجبك، احنا راح نطب لكم اونلاين. ما حد فيه مشكلتك مشكلتك حبيبي. عيد يا حبيبي انت مش ما علي بالعيد، عيب لا تسب، لا تسب، لا تسب، لا تسب، خليك تلعب روح رياضية ولا تلعب. ما يسمع يا وليش ضايق؟ هسه حنطب لك اونلاين وانت شوفك ايش راح تسوي، ايش راح مدرستك، قلتها تسوي لك شغله والله بال defense لو ليش ما تدبرها. نرفز يا رجل، نرفز يا رجل. مو ما طلعوها، مو جبت ياسر؟ والله جايب ستاكين وياي. كيف؟ وحس اللي على البيت، على البيت. هذا على البيت. اسوي لكم ضوء؟ سوي لي هذا fight، okay؟ جم جم جنب هذا الباب، حطوا له كود وقت يصير. اضربه rocket عمي، اضربه rocket. هذا HP. لا والله اثنين. هذا واحد. شنو السالفة؟ كم rocket صار؟ أربعة. طب اضرب من يمك. تعال محمد، تعال بسرعة، بس وافق على ال team. توزعوا على ال respawn، توزعوا على ال respawn، توزعوا على ال respawn. ياسر وافق على ال team. ما ضاع. هذول يريدون. wow. لا انت تعرف وين؟ مو قبل ساعة قلنا لك تعالوا. الو؟ لقيت من ورا تعال الروف. توك. افتح الباب هذا اللي قدامكم وطبوا له للروف. من شايل ال ladder ات؟ ما شايل ال ladder ات. هذا شنو هذا ال ladder هنا؟ The hell. ياسر انا قدامك. الدرج هنا ياسر. ياسر انا شلته يا لا يا رجع يا اصعد من عنده يا اخي، اظل افتح. اصبر. روح عندي لا تقف، روح. هاك محمود راح انزل وياهم، راح انزل وياهم هاك. ياسر اذا واحد يصعد فوق. محمود ظهرك حاولك نديشن. واحد فوق انا. في حد هذا جاي يطق عليه فوق. احذف راح اكل على بس تقدرهم. محمود ستاكين عندي طلقات، اذا اعطيك stack؟ والله اعطيني يا صراحة. هم شاطر قبلكم. هاك هاك. بالنص. اضرب هنا يا اخو هنا بال wall هذا. سوينا mute، سوينا. معاك يا عراقي، انت ديوث معروف بكل مكان انك ديوث. هلا بس اصعد فوق. دانا ديوث. من هليكوبتر جاتنا تسقيط. من هليكوبتر اضرب rocket خليه ينزلون. عندهم gunpowder بالبداية. هاي turret اوف دير بالك. ما في مشتغل. Generator الجوال لا مو قاعد. هاتي سي. جريت. هسه تقتل ال shotgun ترى باسمه. هاي اخذت هذا. تبي turret محمد. حط التيس. محمد. ادري. وخر حنار ال turret هاي. لا يطروا ما ذني. وخر ال turret عنها. تكرفه. هاي تروح بعد محمد جيب لنا ال red base بسرعة. وين؟ turret ات ال red base. احنا ذني. وين الضوء؟ ذني افتح اياهم. دقيقة. بالله ليش يسوون فوق؟ ايش بيكم؟ كنت ثلاثين noob ثلاثة مين؟ ما في الا انا الحالي يا noob. والله الحالي والله، ها انت عارف اني الحالي يا noob. عار عليك يا noob، امس منتظرك يا noob. تعال. كبر راسك ولا مو اجي اطلع اللي بداخلي ترى، خلوني اسوي. امك ياخذ امك. حالي طفل ساكت طول متره. وخر. نعم. هي ترى هي تتجاهل علي. هذا الجو اللي يريد البيت جو اكل. اوه جيب لي اكل ياسر. محمد انقل ال loot محمد. والله بزعت من البند. لا شنو هذا الواير؟ اشوف العالم والدول المجاورة انا من فوق على جبل. احس نفسي مسلسل فيلم الرسالة انه يرى العالم. بس تعال وعيش اللي غاضب تيس الجو. معنا انت لو لا؟ هات ايدك. اخذ وراك. اسمعوا جاي يعزف، خاف يقولوا فلان يقوم يبكي بوجه العباس بالنعالات. Come on. Who's my friend? I don't remember the name. He just gave it to me. There was no jacket in our base, so I came to your base and جيت على مود give me jacket. هذاك بالثلاجة. Oh, it might have been Nemo. تعال وياك حمزة. Might have been Nemo. مين؟ نص باب؟ ايه اضرب. شيت. No, he's Hungarian. He doesn't speak a word of English. He's a good guy though. You are so fucking shit. اكو شي بهالبوكسات؟ اسلحة. محمد. شنو؟ تفضل. صعد لي فوق سلطان حمزة. وين؟ محمد ركتات. مش اللي ركتات دقيقة ركتات. فوق؟ ايه. اطلع انا ترى اطلع. خلي اطلع، هو فوقك ما راح اذب اللوت اللي عندي، اخذت الاسلحة تقريبا زيادة. كمل لي. وين؟ روح فوق shoot. ديلو اهلا. لويس انطيك لمتو. كيف اركب السلاطين؟ عندك بعد شو اسمه؟ تعال تعال شوف. ايه هاي جبت نوب 9. ياسر هنا فوق. اي مو قلت تحت الماء. ياسر زود صناديق ياسر. اكو صناديق بس ذب. انا وينك انت لويس؟ انا على ال roof. خليك جيتك. انت شنو انت؟ 8 5 8 5 بعد شنو؟ اعيد عليك. هاك ياس. هم هاي لازم انه انا جاوب. عندي ثلاث. شو سكتت؟ اعزف اعزف. سمعنا. هذا rocket عنده هنا كيات grenade launcher. ما دخل على وجهي. انت وين لقيت؟ والله لقيت انا ولا وودز. البطارية فوق لا تشلعها ما نعرف. الو. ايوه. تسمعوني يا ولد؟ ايه. صار ثاني لو انا اسوي راح اسوي لدرات واصعد لي فوق قبل. قصرت. منو؟ عندي rocket و grenade launcher BG و2 GL وذني الشغلات شلون من جيت يطقطق. فصل هذا. وين طي rocket طي rocket. فوق يمكم على التروم. لا بعد ترى انت ما طافي. يا اخي انفضل. بيك كأنك كلب مال loot تروح. امشي هلا شوف ال loot هسه ادبلك منه. يا ما صدقك. هو راح طلع هو. وقفنا وين؟ راحت عند ابو درداء اخذ. Look to the abandoned cabins. It's looking cloudy from here. It's look cloudy, like yeah. Smoke grenades. Yeah. صعدت. رست نازلها بدأت. لا والله ورك شوب. تعال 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 راح اضربك هاي شوف الباب هاي اضربها. دقيقة يا اخوان بس ثواني. طج من الاول؟ اخذت المتفجرات والمتقندرات؟ explosive؟ طلقة طلقة. لا هذا ال roof هذا ال roof لا تفتح لا تفتحها لا تفتحها. طب اختارها ما هاي من هذا مدخل ال roof سلطان هذا مدخل ال roof. شيل حبيبي هو هذا اللي بي armor door انا اتذكر ضربنا من عنده rocket. okay كان مفتوح ال garage door. هذا افتحه هذا السفوق هذا ال roof. ومن هناك اذا تفتح الشباك اذا تفتح الشباك تطب عليها الغرفة اللي راح تفتح عليها الباب. هو هنا هو هنا كان على غرفة البيدات. خوخ شو بس واحد يقمز منكم؟ ما يحتاج C4. زين هذا ال garage door شيلي ما فاتح. وين؟ يا ولد. يا سر. مات. واحد قاعد هنا. هذا هنا هوب هوب هوب. هذا يجي يمي هنا. وين اجيت؟ منين طبيت؟ شو وصلت؟ هذا شنو ال garage door هذا؟ طلع هذا العار طلع؟ اكيد طلع. لا بعد واحد قاعد بهاي المكان، شوف هاي هنا شلون قرأت اسمه، قمز وقرأت اسمه. rocket عندك اسمه؟ وين؟ rocket عندك؟ وين؟ اي لا تضرب لا تضرب rocket لا تضرب rocket لا تضرب. هاي انفتح عندي مفتوح شنو damage يد راح يصير. دقيقة عند ساكو والله. لا فتح صلاتك يا محمد. loot room سرية. Hazmat 345. I see him. بالك فرايد شنو فيها؟ وينها؟ هاي الاخيرات باوع. Full gear, not hazmat. Oh yeah. Yeah, full gear. There's two up there then. Two, yeah. Where? 345, 340. 3 4. لاحظت وين اكو بوكسات؟ yep بالنص دويرة. كل مكان. هذه الدويرة اللي هنا وين؟ اموس باوع. اكو واحد هناك قاتل. هو جوا. هذا مفتوح ولا لا؟ ايه لا هذا صاعده، معقولة صاعده والله العظيم. بلش؟ لحظة. مثل محمد عندك؟ I killed him. I killed one. I killed one. I killed one. I killed another one. اثنين dead على الجبل. سلطان نروح لهم؟ وين نروح هسه؟ وين نروح؟ روح ابدا ذب كاملة رايت هذه افتح شبابيك ابدا Did you kill the full metal on the roof? Yeah. Full metal, yeah. Hey, I'm going look. You can go, I cover you. But there is a big base near there. I'm going بالروف انا بالروف. بعدين واحد. رايت انت. اقول لك هاي كواليتي من عندهم. ايه عندهم حلوة ترى. سكتوا هم هسه سكتوا؟ سكت بعد حتى عزف فين عزف بس ما لقيته لسه تدري؟ من يبي اقول خاتم؟ بس تعال انا اقول لك وين، بس تعال وياي. Killed him another time. He's naked looting. راح اروح انا عليهم. هو بيدي عمته اريده. وين محمد؟ بس خلاص على بنضرب. عادي. هذا لازم اصعد. لازم. واليابا. يا ابو تعال ورا، تعال ابو الدرداء عندك درجات؟ لا عمر شيل الطبلة. انا نص بحضره. اوكي شايف هذا اللذر هاتش اللي يطلع لك من عنده؟ هذا ما وصلنا بالفتح. هسه اوديك عليه. الحمد لله انا طبلة. عمر شوف روح عليه. افتح هنا. افتح ذن المربعات. احنا وصلنا هنا. okay good؟ لا اسم بدون شلون صارت عندك درج؟ ايه صعدت انا فوق. You see the body mate? No, I don't see it. شنو ذا؟ ال ladder اللي ورا حاليا. It's here, it's here. That's it. That's it. It's looted. Yeah, it must be. اكو ladder اخر طبقك عطوا. عاد هذه ترى مو هي اللي تفتحوها. دقيقة عاد شوف هاي الغرفة اللي هاي هذا نفس ال armor ده راح يطلع لك هنا. Looted? It must be, yeah. They're raiding just over here, so they've probably got back nearby. This is it if you can't see it. I'm shooting on it. Nah, I can't see your shots coming in. هي Okay. So it's behind you, straight behind you, on this. Yeah, go. Yeah, above you. You see it? Yeah. Yeah, okay. Is it full gear? I'll find out in a second. Oh, there's a naked coming in. وين هذا؟ دوروا عليه؟ والله دوروا عليه. هذا هنا، تعال افتح هذا اللي قبلك طلع لك منه. يب. شو علقت كان؟ ايش صار؟ هذا وهذا منه وهذا زبون. دقيقة علقت بس خلي اطلع، خلي اطلع علقت. طلعت ثاني؟ Is that you? Hazi? I'm Hazi. Okay. There's a big raid going on right over the top of this hill. ايه عالم الكويت. Okay, let's counter. Counter ترحون؟ شوف علم. شوف علم اوفر. الله تيكيات. اروح اساعد الولد. Already hit you. ثلاث شات. أربعة روكتات، أربعة روكتات جايز. أربعة. يا أبوي اللاج. روح بس عليهم. كل واحد ديد، واحد ديد. شغلة نكسة. ورك الاخ نزل ايش بيه staging قام. صادر ما صادر. كفو ابو والله العظيم ملك ال M2 قوة، هي ملك انت صدق كذب لو زربه. هسه الطلقات ما تقدر تشوفهن، انا بعدني ما رسلم. اقول لك بعدهم فوق؟ لا خلاص هاي بعدهم ثلاثة full gear ات شو اسمه، واحد dead بقوا ثلاثة. Can you give some info, Angry? I'm just trying to sneak up to find them. Oh, okay, there's guys. اتجاهي صحيح، اتجاهي صحيح، اتجاهي. One dead. ايه كلش صحيح. ترجع نأكد. يا ولد خسة والله، حمل وال workshop. خذ مذهبي. ابو يحكي بسرعة اختصر. لا شاعر. وين هذا ابو التنظيم؟ وين؟ هذا ابو الهازمة، ابو الهازمة لا ترمي هذا. ابو الهازمة لا ترمي، ايش بيك؟ ابو الهازمة لا ترمي يا ولد. نسوي له؟ ابو الهازمة صاحبنا. صاحب لا مو صاحب، مو صاحب، مو صاحب. صاحبنا مو اللي ويانا بالتيم. هذا صاحبنا اقول لكم ساي ساعة مين لك لا يا معود، هذا وحده طالعت لنا علامة عليه. Okay. Nice download 9 بايت. شنو؟ خبرت شنو؟ لا لقيت loot لا. هذا وين راح؟ قاعد هنا وميت، انا شفته فوق بدل انتم قاتلين ادري هو ميت بالروب. MP5 عنده. لست هسه ال workshop قرب ال workshop. ماني هم ما تنزل ال workshop، دمرني دمار. بعدهم لويس لو اثنين فوق full gear ات هذا. شلون يقطع قدام بنقل 700. هاي كان بونس لقيتين هذا. هذا شنو هاي ال loot room طبقتوا لها ولا لا؟ ربنا يا ما بقى شلون طبقنا. رايد البيت مال السيارة. كلهم أربعة ذولي. Four guys coming in. Four guys. They're all shooting at me right now. It's four full gear guys. محمد رداع. Oh my god, he headshots me. هياته هذه هياته. Fight fucking luck.